يلا يا بعد عمري، هذا المايك يصعد من كبركم وتداعس على روسكم. الامبراطور الشامي شخصيا اللي ناج خواتكم معنويا، اللي ناج خواتكم معروف دوليا، ها ولد القحاب. يعني هاي البصمة تصعد لعيون ابن ام الزين والدمشقي شخصيا. هاي البصمة اللي ناج خواتكم يا ولد القحاب. يعني بالبصمة الاولى نكت اخت وحش الجواكر، وهاي البصمة الثانية تقص اختك انت مسميه لحالك الازهر القلموني. يلا تعال اشمط قص اختك واطلع لقص هراب، يعني قص امك ويقص اختك واخرب اساسهم خراب. يلا تعال اشمط قص اختك ونيجا وتحشد قصة ضلع يا عراب. يلا تعال نيج قص امك وتحشد قصة الجراب. يلا تعال نيج قص اختك وتحشد قصة عيورة الاحباب. يلا تعال نيج قص اختك واحط الطيزة الصباب. يلا تعال نيج قص اختك وتحشد قصة تراب. يلا تعال نيج قص امك وتحجب قصة، لا وتحجب قصة العير وتعسى عليها على الاجناب. تعال نيج قص امك وعذبها عذاب. يلا تعال نيج قص امك وتحجب قصة عيوت الشباب. يلا تعال نيج قص امك ونيج بعير ضلع المعروف سراب. يلا تعال ابن الكعبة، تعال نيج قص امك وتحجب قصة المحراب. يلا تعال نيج اخواتك هذول القحاب. يلا تعال نيج قص امك وتحجب قصة الانضباب. يلا تعال نيج قص امك وشربها الكحول والشراب. يلا تعالوا لك ابن القحبة، تعال نيج قص امك وتحجب قصة حتى الباب. يلا تعال نيج قص امك وتحجب قصة العاب. يلا لك ابن القحبة، تتحدى روح امك سيمو الدمشقي لنيج قص امك حتى اختي ابن القحبة.